السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتكم سهل ورخيص وبنين. باش توصلوا بكاع الوصفات ديالي ما تنساوش الاشتراك في القناة. اليوم ان شاء الله غادي نديروا فطيره من الشمال اسباني بالطون. غنحتاجوا العجينة 300 غرام ديال الدقيق، نص كاس تاع الحليب، نص كاس ديال الزيت، انا استعملت زيت الزيتون، واحد البيضة غادي نديروا نصها للعجين ونصها باش غادي ندهنوها من الفوق، واحد معلقه صغيرة ديال الملح ومعلقة صغيرة ديال الخميره. ندوزو للعجين. دابا درنا الدقيق، غادي نزيدو عليه الخميره ونزيدو الحليب، غادي نزيدو نص هذيك البيضة مخفوقه ماشي كاملة، صافي ونخليو شوية باش ندهنوها من الفوق. نديرو الزيت، والخميره الملح، عفوا الملح، وغادي نديروها تعجن. الا بانت لينا خاصها شوية ديال الماء نزيدوها شوية الماء دافي. بسم الله. هي العجينة ديالنا من بعد ما تعجنات، دابا غادي نغطيوها وغادي نخليوها ترتاح واحد شوية على ما نصايبو حنايا الحشوه. دابا غادي ندوزو لتحضير الحشوه. غادي نحتاجو نص بصله مشلضه، واحد نص فلفله حمراء مشلضه، واحد فلفله خضراء، واحد البيضة مسلوقة حتى هي مقطعه طريفات صغار. غناخذوا la sauce tomate او مطيشه محكوكه، الطون، الملح والابزار. دابا سخنات الزيت، غادي نديروا البصله تسحر والفلفله والملح والابزار. بعد ما ارتاحت العجينة ديالنا قسمناها على جوج، ودابا غادي نطلقوها بالدلاك. يجي في المول بهذه الطريقة. دابا غادي نديرو فيه هنايا هذيك الحشوه اللي صايبنا اللي طيبنا، وعاوتاني نغطيوه بهذه العجينة الاخرى. ثلاثة. دابا من بعد ما عمرناها غادي نغطيوها على هذا الشكل، وغادي نرجعو على هذا. نزوقتها بهذه الطريقة، درت ليها هنايا هاد الضفيره هادي، ودابا غادي ندوز غادي ندير ليها البيض، غادي ندهنها كلها بالبيض، ومن بعد غادي نثقبها باش يخرج. دابا غادي ندخلوها للفرن باش طيب. من بعد ما نخرجوها غادي نشوفوا كيفاش خرج الشكل ديالها. هو الشكل ديال الفطيره ديالنا من بعد ما خرجت من الفران. نتمنى تجربوها وردوا عليا في التعاليق. ما تنساوش الاشتراك بالقناة ديالي. الى اللقاء.